نيو بعوتش حمشت شحجيره جاكي سديدو لماني قوص ايت مسترو ود خلبي فوتو لطيف حمد قوري ها ماتيلو رسح لماني سلام نايت أمراتي تحدث الشانل كميك أنكم أنا سلامي كثير مسكين أيوب كنت أنا سلام زوان هو سلام كتكون لي بعد ملء تسفاية مالتو يوم بمجمرة للشانل زي بيتسو زيهم سبسكرايب مال بيتسو كنو بيتسو كوينهم ستتاو عندهم عزيه كان بيزا مسكين مالتو ثانك يو يو فيديو سحتي لسلز بسطلو لايك شير سبسكرايب ناقولكم أتاو نقولكم فوتو مالتو مهنية الشانل بدعم سلن كمزي نحري زي بسطكس الشانل ساعات جلس لزقنس بدعم سل فايرال كوز على سل زيكل بليز لايك اند سبسكرايب ناقولكم أتاو عني كلكم يفوتو ناكل بيتسوكم شرنا قولكم مالتو يقطع عيني حب من نقني زحنت عيني سي صاروا مالتو عيني لحمني مالتو ياو قد فيديو سلازي صراحة فيديو حزة هز صراحة إلى مزيا مالتي بزح جيرة بجا إنها مالتي نايل ما أنتي فيديونا زمز أخلو عيديا ويكا فيديو دمو ያው ሓደ ብስተዝካየድ ለው ሶሻል ሚዲያ ገለ እየሕዘልኩም መጽያ ማለት ነው ከብለክም የክሻ መጨረሻ ተከታተሉ ሐሳብኩም ሪኢቶኩም ሃው ማለት ነው ንሂድ ነው እዛ እዮም ሒዞም ንኒው እቱ ሓደ እቱ ዋና ስራሕ ገዛ ለዲስም ኮይኑ ውክልና ሙሉእ ውክልና أنا هوات مخناون أي فلت نيرة ملؤك الناس أي كشت كل وقت أري ملؤك الناس هوات أدي مالتي حاوقي هو تحدب بطالة بعلي أمينة كم زلك هالهو مالت حقه سلزي وحقه وقت سلنا إحنا تحنت زلنا مرجت ما نمس دثنيا صعد عرب لا تجورو إيه غير أنا خنقرأ كاملت ونياتوس حنز مرجت سلنا بيصنع أمينة مسدار السوم خجور النايلة خدنا نون عين حسي كان خدنا حسي أنا نافي أيو معازي زرخهم معازي أسينا مساعتهم بزح نجار نحل فين إرناتي ترجعن كو قد أمي تحنت السم بناتي إجازية سكات أنا أتعلتون بزح خنبتين أكل عاي تغير كخمت جلا خلهم ترلهوجن بزح خامزو نعصرت حدا عمت دنا خدكم مزية خد عمت خسرخة أكاوي ثلاث حمشتي حسابنا ثلاث حمشتي ستديتس أنا عصرت حدا ناخد مزية ثلاث عصر تشتي ماج بس أنا فقط نجار وكان إشتن لكاية زحتلتن نجار يوم نيرم بتليلو أخذنا جاكر خلهم مالتي كوا أنا من مي مثلاً علي بقى خمر علنا أنا قال لني دقيم لسنتي ودي ولا سدتك أخوال دي إن مالتي تملسنا متنا لنا سمعهم وتخونوا كسام مجرشات تسفى قبل إن التعيات ولا بدعمي محزن بايزوي أو زعدي أو سعدي 10 عام التغميدة 10 حدا عام الدرجة مالتنا كلتا جزا جزئي كأمس جزا أخوت حدا جزا بشم يديو وتحدا جزا بشم حويو كاو عديك مزم سرخوهم ياو أنا سديتي أخلني سديتي أبزي وقعيلا عديك خايدي عدمي مستزخاد للا حدا ريك قبلكم ورعيلا مسفو السنة كما زي مسولتهم دس يولني حسواتهم انت تكونني منا عدم ساعتويت جن تريست مزقبت شم ناي جزات ناي بدي أنا مثلا وحاو حدي فوتو عدي مالتيو إنه كم زي سرحت كم زي ناتا كم زول وعيات الزارة ولا مالتيو إنه كم زي مثلنا أنا لسه سبعياس كم زي مشالو السو كيوسدا السو سبل سرحت حدا تجراس السو كوسدا يوم يوم زخوني إلى حسب مالتي مبر ولادها أنا أكل أديها موديها أدي كفيديو لو ولادها تتأكل عند عيدنا مجلس قبل قالت كم زي مثلا نجد تسوعي نجزاي لي أتواكو هو الليلو إلهم نأ حالي ستبقى سيزهون بوجاني مالتي مبر كم كليس ساي مثلا وين أكفو حاسيوم سيكونن جد كعب سوشيال ميديا قالك كوت سيمنورن كتوت سيمنورن بحالتي
ምስ ቤተሰብ መጀመሪያ ተራዳዳ ነይሩዋ ገላ እና ያው መምሃሪ ኣብዚ ስዕዲ ዓረብ ዘለና ከዓ መምሃሪ ይኾነና ይኾነክን ማለት እዩ ካብዚኣ ተምሃራ ክብለክን ይፈቱ ምክንያቱ ተስተመዝገብ ኩሉ ነገር ሲ ቅርሺብካስ ሎሚ ብሽምካ ስለ ዝኸውን ያው እቲ ግዜ ከዓ ኣብዚ ሓኳ ዘይተኣምነሉ ግዜ ወላድኻ ኢብን ባዕሉ ወላድኻ ዘይተኣምነሉ ግዜ ስለ ዝኾነ ያው ብናይ ባዕልኽን ሽም ገይርኽን ቅርሽኽን ከፊልክን ብናይ ባዕልኽን መታወቂያ ኣውፅኢኽን ብናይ ባዕልኽን ሽም ክኾን ይኽእል እዩ ብናይ ባዕልኽን ሽም ገይርኽን ተጠቐማ ክብለክን ይፈቱ ማለት እዩ እና ቅርሽን ሓወይን ሓፍተይ ነደይ ነወላድየ ዶ ገለና ወልኽን ቅርሽኽን ኣይተባላሽ ማለት እዩ እዚኣ ትመስል ሓሳበይ ናትኩም ሓሳብ ከዓ ኣብ ኮሜንት ኣምጡልኝ ካብኡ ከዓ ንእሽተይ እስከና ጓል ኣለላ ቀጭ በቢላ ኣስማዕኩም ናይ ሃፍቶምን ማለት እዩ بعوجة 5000 ገይረ ጃኬት ሰዲዶሉ ለማኒ ከውፀየት ምስጥሩ ወዲ ኸልቢ ፎቶ ለጢፍ ሓመድ ገውር ኢሃ ማተይልን ረሳሕ ለማኒ ጉጉረክም ንሕና بالفلمنت بالفلياو تقمطيلهم كعن سبليبا خلو تقمطيل سعيله باكلني دخا ود دخا ياز لك زلو ولك سقاما زري صقش لي غرفو خدول لندي انا مريم ولادي تدخل على تا فيديو سمعيات صبيكي اي سوالك نسخي بقى تحنت صاف نسمع اب سعود زلخم دقو خم زغور واغله نساخ سميخ تسخي كاول على تزاريبكي تايتو للخسخي وا صقميلن تقاعركي نعاقين صورت لنا الله ብቻ ማለት ከም ዝረእኹም ወይ ብጣዕሚ ገሪምኒ መቻ በሰበ ይሕልፈልካ እንደ ዝበሃል ሓንቲ ጃኬት ገዚኣትልስ ሁሉ ትዛረብላ ግን ካለለ በሓደ ወገን ከዓ ሓቃያ ማለት እዩ ምክንያቱ ሰብሲ ተሕማቅ ዝገበረልካ ዘይኮነ ተፀቡቅ ዝገበረልካ እዩ ዝረአ ፅቡቅ ነገር እዩ ቀደማይ ነገር ዝስታወስ ማለት እዩ ተሕማቅ በቃ ኩሉ ግዜ እንትን ተኾይና አልታው ተሓስብ ተኾይና ከቢድ ማለት እዩ እና ሃፍትም ከዓ ብጣዕሚ ተጋጊኻ ማለት እዩ ብጣዕሚ ተጋጊባ እዩ ምክንያቱ እምድሕራይ ትሕጉዝ ዘገለ ነይራ ምናምን ካብኡለ ሰሕሊፍካ ክሻብ ኣትሕዝዋ ንኣክል ጓል ተንስተይቲ ሓደ ወዲ ክፍክረላ ከኣስ ሙድ የኾነ ናይ ሰብኣይ ስራሕ ኣይኮነ የኾነ ንጓል ክፍክረላሲ ንወድኳ ወዲ ንወድኳስ ክፋኻኸረስ ደስ ኣይብለይ ማለት እዩ ሰው ሓቃይትና ዲዳ ትዛረብላስ ጓል ኣለላ ከዓ ማለት እዩ ጓል ኣለላ ከዓ ንእሽተይ ከም ጓል መጠን ያው ትሕት ብልኒ እዋ ሬስፔክት ንባህላሉ ወዲ ስለ ዝኾነ ማለት እዩ ግን ነለ ዝገርመንስ ናይቲ ሰብ ማለት እዩ ናይቲ ሰብ ዝፀገል ባህል እዚ ከም ትሰማዕኹም በስ زحنت أتحزوا سعد لهم ده سمعها خالي خندي لك يبلا حاوي يمثل له ما تيجين كم يخون يسوق بعس كل سيم ما يملاس بر حاوي مملاس عقداس أدلايك أيكونن بجزابير أملاك زي فوتو نجاري مالتيو أنا ياو تعرفي طعمي ولن جيزنا جيزي وهوتيو عبس تطعمنا لبعضنا هيوتنا صغير تزوعلنا يودس يبلنا مالتي السوشيال ميديا سي متقام كتصبوي anything application تقام تدخلهم ግን አጣና ኩን ፈልጠለና ክንርብሐለها አለና ማለትዩ so by the way like subscribe ናገርኩም guys ታታውዕኒ please ቫይራል ከም ዘወፅለይ ማለት እቲ ቻናል ሞይቱ ስለዘሎ ላይክ ወርለና ኩሉ ከም ዘጽሕ ማለት እዩ so ናይ ልማት እዚኣ ትመስል ነይራ ተጠዕሙና አሁን በኻሊ ጊዜ ከም ፈቀዳምዳ በኻሊ ቪዲዮ ክሻው ዝመጸኩም ሰናይ ቅንያት በዘለሁም ወር ተጠዕሙና አሁን ባይ